قول لي الحاج بنتك وين راها؟ نعم. بنتك وين راها؟ نعمتك دايما. حاجة ما. اي صح صغير وهاب، واه راها مخطوفه. شكون اللي خاطفها؟ ما زقزوق. وهذا شي يخدم هذاك clochard ولا خدام ولا ولد فاميليا؟ زقزوق فراس. زقزوق فراس هذا شي يكون؟ سمعت. واه هذا مافيا، هذا مافيا، هذا انا ما نعرفوش على كل حال، ومن بعد باش عرفتو مافيا. صح. قولي وهاب خويا، بنتك شحال عندها من عام؟ ياك عندها 20 عام. عندها حتى 20 ans. هي ما راهاش mineure normalement. عندها ماشي mineure، بصح كاين بزاف امور يا اخ. هي هذيك الامور. بصح بنتي واه. ايه بنتي عقلها صغير، بنتي انا نعرفها. تما هو بنتي عقلها كبير d'accord، ما تشوفيش majeure ولا بنتي صغيرة في العقل، عقلها صغير، فهمتي؟ تما هو دار لها ال manipulation. بارك الله فيك. واش رايك لو كان نرد لك البنت للدار؟ واش رايك لو كان نرد لك البنت للدار؟ ماذا بيا يا ربي، كيفاش عارف كيف انا عباك دوختيني. صح غير اسكت خويا، شوف تبعني الله يعطيك الخير، تبعني. واه واه واه. انا انت راكي تهضري معايا وانا خفتك. لا ما تخافنيش خويا، ما تخافنيش، ما تخافنيش، اسمعني خويا اسمعني. واش رايك نديرو الزيت؟ واه سامحي لي، منين جيتي؟ شكون بعثك؟ معليش معليش، انا بعثني ربي، انا بعثني ربي سبحانه، دعواتكم وصلاة تاع امها بعثني ربي. اسمعني اسمعني سبحانه، اسمعني، انا مانيش باغية دارك تنخلع والناس تستشفى فيك ويعايروك. هذا شرف والشرف غالي، وهذه بنتك وبنتك عزيزه عليك، ما تخليش الرجال كيما هكا يلعبوا لك ببنتك. انا ني باغيك. والله درك شوفي الاخت، درك راني مع المراة، قلت لها كيف راني نرقد، كيفاش راني نخمم، كيفاش راهي، est-ce que راهي تاكل؟ راها مليحة، راها تاكل وراها تشرب وراها تهضر معايا، وغادي نفوتها لك دروك. اسمعني اسمعني والله اسمعني، ما تخافش، راها في الجزائر، ما تخافش زعما تقولها في فرنسا ولا حرقت ولا، بصح قبل لا الفاس يطيح في الراس. انا راني نقول لك sois un papa كشغل، شنو نقول لك، متفهم. دوكا هي تبغيه وراحت معاه بارادتها، قانون لا يحمي المغفلين. غادي كي توقف قدام procureur غادي تقول له بلي انا بغيتها ورحت معاه، صح؟ مانيبيلاها، ما مانيبيلاهاش، هذيك حاجة تبقى عنده هو. انا راني باغي نرد الشيله للدار. انا كنت نهضر معاها دروك وقالت لي توحش دارنا، وقالت لي راني نبكي على دارنا، قالت لي هاش صالي هاش صالي هاش، ياك راني عايرتها، راني زقيت عليها، راني درت كلشي، بصح قلت لها غادي ندخل بالخيط الابيض بينك وبين والديك. قال لك الحميله خنز يلمدوهم ماليه، صح ولا راني غالطه؟ صح. هيا قال لك عايب ولا غايب، صح ولا راني غالطه؟ صح. انت راك باغي بنتك يحرقوها لك الكلوشاره يدوها لك الفرنسا يخدموا بها؟ شكون اللي يحب هذه الاخت؟ شكون اللي اما لا استر بنتك، استر ما استر الله، استر بنتك ولمدها، والحميله خنز يلمدوهم ماليه ونديرو زيتنا في دقيقنا وفاتت هنا. est-ce que راك تقد تهضر مع بنتك دروك بلا عياط بلا تطيح بلا والو، نفوت لك غير بنتك. لا يلا دقيقة دقيقة، صح دقيقة دقيقة، ما تقطعش ما تقطعش، قعدي معايا. دقيقة شوفي اختي، شوفي اختي تهضر مع يماها، خاطر انا مانيش قادر نهضر. صح اخويا صح، فوت لي يماها. صح يماها هي الاسبق. صح. وانا من جهتي normal عادي. صح ماشي مشكل. صح فوت لي يماها. صح. شوفي ارواحي قدمي لي، قدمي هضري مع ماماك دقيقة دقيقة حبيبتي دقيقة، ارواحي انتيا هضري مع ماماك، ارواحي.